السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. امكم حليمة ولا اختكم حليمة جايبه لكم وصفه. كملتو من البحر، ساليتو من la piscine، ساليتو من الدوران، ساليتو من الشمس، جبت لكم وصفه اللي تنقي لكم الجسم ديالكم من اول استعمال. تبعوا الوصفة ديالي وان شاء الله غادي توليو انتم زوينات وغادي ترجعوا للجمال ديالكم والبيوضه ديالكم كي كنتو. وتحياتي لكم كبيرة كبيرة، ربي يحفظكم. وجاتكم المدرسة، ربي يوفقكم في الدراسة ديالكم والله ينجحكم يا رب العالمين. واللي باغي يخدم الله يجعل ربي يسر ليه في الخدمة. وتحياتي لكم كبيرة كبيرة. جيتكم بواحد الوصفة كتبيض الجسم ديالكم، كتردكم ما شاء الله عليكم. زوينات، تبحرتوا وتبرونزيتوا وخديتوا vitamine D ودابا باغيين تدخلوا للدراسة ديالكم، غادي تدخلوا ان شاء الله زوينات وباللحيمه ديالكم رطيطبه وزوينه وما شاء الله عليكم. اجيو معايا نوريكم المقادير. كما شفتوا معايا الوصفة عندي اليوم، ولكن ديروها بتغماض العينين ويا كلشي وحده تردد، كلشي غيكون عندكم. اللي ما عند زيت الكوك راكم ديما كتكونوا شارينها لوليداتكم باش دهنوا لهم شعرهم. القهوة كتكون عندكم، راه كتكونوا ديما كديروا قهوة وكتعصروها في القطاره اولا كطيبوها في الكاسرونه اولا فين ما كطيبوها. ما ديروش القهوة الاخرى، ديروا هذه. بغيتكم انا ديروا هذه ياك البنات. بلاتي نسيت واحد المكون اخرى انا غادي نجيبو. هانتوما كتشوفوا عندي عرقسوس، هانتوما كتشوفوا، قولي لي عرقسوس لا واه ما يلاقش، راه عرقسوس راه خطير يا البنات. عرقسوس زوين للجسم، زوين هو راه للتجميل، راه زوين البنات. عندي النشا اللي هي هذه، عندي السكر غيكون حرشي شوية خشن شي شوية، ما يكونش كاع داك اللي كيجرح، ديك السنيده اللي كتكون غليظة بزاف. وعندي القهوة كما شفتوا معايا، وعندي زيت الكوك، ها هي كلشي باين لكم وكلشي عندكم في الدار. هادشي ما تقولوليش ما عندناش، هادشي كلشي كاين. انا المهم هادشي كاين عندنا في الدار، وحتى نتوما تبارك الله عليكم ما شاء الله غادي يكون عندكم في الدار. حتى الا ما كانش عندكم في الدار دابا غادي تخرجوا وتجيبوها وغادي ديروها لوليداتكم وان شاء الله فاش يبغيو يدخلوا غدا ان شاء الله نحطوا هاد الوصفة غدا الاثنين غيقراو. المهم معليش واخا دخلوا داك النهار غادي ديروا لهم هاد الوصفة. انا نعطيك من الاستعمال الاول، بنتك او لا وليداتكم تبحروا غادي دهنوا لهم هاد الوصفة في البلاصة ان شاء الله. هذيك الشمس غادي تحيد، ولكن داوميها لهم واحد جوج ثلاثة د الخطرات ولا 4 د الخطرات وصافي. هاد الوصفة هادي غادي نصيفطها لعروستي، حتى بنت ولدي حتى هي راه كتبحرات بزاف، ولكن والله حيت نحطها نصيفطها لها في هذا سميتو ديرها لهذه البنت. راه كان عليا نصيفطها لها قبل، ولكن حيت راني ما حطيتهاش في القناة قلت حتى نحطها في القناة وتفرج بحالها بحال الناس. يلا تحياتي لكم، خليكم مع المقادير نوريكم كي غادي ديروا لهذا الشيء. كما شفتوا معايا الوصفة ديالي ها هي سهلة مهله بنات، الله يعطيكم الرضي الا ما حيدوا العجز ودخلنا عليكم غير بالله اللي دار هذا الشيء اللي كندير ولقى عليها نتيجة. الا ما صيفطوا ليا وفي كومونتيرات وقولوا لي هاد النتيجة كي كتجيكم. راه الانسان الا دار واحد الحاجة وجات معاه ما فيها عيب، غادي تشكري داك الانسان وقولي ديك الوصفة لاقت معايا ولا ما لاقت. غادي غير الوالدين. ورحموا ليا كما قالت عروستي الوالدين، الله يسهل عليكم ويعطيكم صحيحتكم. والله الا كيرحموا لي والديا، شحال واحد والله العظيم الا كيرحموا لي والديا، كنشكرهم واحد واحد كلهم، وكنشكر كاع اللي كيتفرج في القناة ديالي. الله يعطيكم صحيحتكم. والله ما كنحط لكم الوصفة الا ما كانت بالتجربة ومجربه، راني ما كنحطها لكمش. كما شفتوا معايا البنات غادي ندير واحد المغرفه ديال سنيده حتى لجوج مغارف. راه تبارك الله هادشي تبارك الله موجود ورخيص ما غاليش. وغادي ندير عرقسوس، تخافوش منه البنات، عرقسوس راه مهم وزوين حتى هو. غادي ندير فيه واحد جوج معلقات، لحقاش هادي غدهنوها للصحة كاملة. هذه راه غادي دهنوها صحتكم كاملة، جوج مغرفات، حيت راه المغرفه ما كتعمرلياش مزيان، هذاك الشيء باش كنزيد البنات. غادي ديروا معلقه ديال النشا وشي شوية، وغادي ندير القهوة كما قلت لكم اللي في هذه سميتها اللي كتكون مستعملة، اللي كتكون مستعملة، ما ديروش الاخرى. الله يعطيكم الرضا. انا كنقول لكم راني بغيتكم الوصفة تكون على حقها وطريقه يا البنات. يلا غادي تكون معلقه من هذه، حيت راه كانت هي لاصقه في القطاره. هانتوما كما شفتوا معايا غادي نخلط الوصفة بحال هكا. ديروها يا البنات وما عندكم منين تخافوا ولا منين عرفتوا الحاجة الطبيعية يا البنات، راه ما كاينش بحالها. غادي نخلط الوصفة كلها بحال هكايا حتى تخلط ليا مزيان. كان عليا نجيب واحد الاناء كبير، دابا رانا جبتو غير صغير معليش. تنخلط واحد الريحة كطلع ديال العرقسوس، يا سلام. وكنكب فيها زيت الكوك، باش ما توسخ لياش، حيت راكم ماشي باش ما توسخلش، غير باش ما مسحتها. غادي ندير زيت كوكو، راه كتكون اخوتي مطلوقه، ولكن دابا راها جامدة منين راه الحال شوية بارد. كنخلطوا هاد الخليط، وقيله الا جاتني هذه سميتها صغيرة. ما تعاونيش خالتي، ما غتعاونيش في هذا سميتو. سمحوا لي نجيب واحد، دابا لا ما تقطعي، غنجيب واحد الزلافه كبيرة، ها هي موجودة، راه موجودة ها هي. ما تقطعيش، حنا ما نقطعوش كاع معاهم الفيديو باش يشوفوا الفيديو كامل. هانتوما كتشوفوا يا البنات. شوية. ها؟ شوية. سميتها. نعم. هانتوما كتشوفوا. هادي بعدا دايرة. كان عليا زيت الكوك نديرها حدا في الكوزينة باش تلقى تطلق ليا مزيان، باش الخلطة غادي تكون عندي مطلوقه مزيان، حيت راه زيت الكوك هي جالسة وهي كتطلق. هانتوما كتشوفوا. شكون اللي دخل؟ ياسين عمي. يقول لك اش باقي حتى دابا. هانتوما تشوفوا يا البنات. هي تخلطات، درت لها واحد جوج معالق ولا جوج معالق ونص ديال زيت الكوكو ياكو. وغادي تقبطوا هاد الخلطة هادي، تحكوا، تدخلوا للحمام وتحكوا مزيان تتساليو من الحكان. عليك السلام. داك راك عندك تبعني حتى تساليو في الغسيل. غادي تدخلوا تغسلوا وحتى تساليو من الغسيل، وغادي تطلو الصابونه وتساليو وتقبطوا هاد الخلطة هادي ودهنوها للصحة ديالكم، دهنوها مزيان وتفركوا بها البلايص اللي عندكم فيهم الشمس، الركابي ديالكم، هاد البلايص العنق ديالكم راه كتشد فيه الشمس، اي بلاصة عندكم. لحقاش راه الانسان حيت يتبحر راه كله. غتطليو هاد الخلطة من راسكم حتى لرجليكم، الوجه ديالكم بلا ما ديروها عليه، الوجه ديالكم كاينين حوايج اخرين اللي ديروها عليه كاع ما ديروهاش لوجهكم. او لا الا درتوها لوجه راه تيصوني شي التليفون. ابتسام، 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 ابتسام راه دايرة في ودني. اجي الزوز، اجاوب ولدك اجي. كما قلت لكم وغادي تدهنوها مزيان هاد الخلطة، دهنوها تخليه تجلسوا واحد 5 دقائق حتى ل10 دقائق وانتم بها في الحمام. وغادي تشللوا بالماء دافي. الا شللتو بالماء دافي راه كتحيد. خليو ديك الرطوبيه ديال ديك الزيت تبقى لكم في الصحة ديالكم. هذيك هي باش كتبقى كتحيد ديك التصبغات ديال الشمس والحروق. بغيتو ديروا الصابونه فوق منها ديروها، غير داكشي اللي درتو راه كافي، يا 5 دقائق يا 10 ديال الدقائق غادي تطليوها وتجلسوا فيها في الحمام. وهاد الوصفة هذه ان شاء الله من الاستعمال الاول غادي تبان لكم النتيجة، وإلا بانت لكم النتيجة كملوا مرة ولا جوج المرات ان شاء الله كتمشي ديك التصبغات ديال الشمس. وتبارك الله عليكم ما شاء الله عليكم. الفيديو ديالنا هو هذا، حيدوا العكزه البنات وديروها بلا ما تبقاو عاد تديروا، ولكن بغيتو ديروا دوك الخلطات اللي كندير ديال الحمام في الاول وتحكوا بالخرقه ديروه. وهذه هي الاخر، هذه هي الثانية، المهم هذه هي الثانية بلا ما نزيد نبرزطكم ولا شي حاجة. ديروا هذه راه تحيد لكم المشاكل ديال الشمس ديال الطبيعة، لحقاش راه الشمس راه كتخلي شي بقع، راه كيبقى الجلد كيتقشر وكيبقاو الطبايع بحال البهق. هاد الوصفة هذه راكم عارفين على الرقصوص راه كيداوي دوك النقاط اللي كيجيو في العنق وفي داكشي ديال الشمس. ديروها وراه ما غيبقى لكم حتى شي حاجة، وراه غادي ترحموا لي على الوالدين. جربوها يا البنات ما تعكزوش، الله يجازيكم بخير. واللي كتقول لك راني كنكثر في الهضرة، الله يجازيك بخير، بغيتي تفرجي فيا اهلا وسهلا بك. ما عجبكش الحال اختي، انا هذه هي هضرتي، كنبغي نشرح للناس بزاف. تحياتي لكم كبيرة كبيرة. شي واحد راه تيقول لي شكرا ليك اللي كتشرحي لنا مزيان، ولكن شي واحد تيقول لك تكثري الهضرة وكديري وكديري. انايا هذه هي هضرتي، تقبليها مني. شكرا لك بزاف بزاف. ما عجبكش الحال اختي، ما عندي ما ندير لك. انا المتتبعين ديالتي خصني نشرح لهم هكا الوصفة باش الوصفة كتنجح معاهم. تحياتي لكم كبيرة كبيرة. خليو لنا commentaire زوين، خليو لنا الراي ديالكم في الوصفة حيت ديروها. وشكرا لكم، وبقى لي نودعكم. تحياتي لكم كبيرة.